انت شو اسمك، منار؟ منار، سنان. أسينات. اسينات، اسينات شنو معناته؟ يعني النبي يوسف. ها؟ النبي يوسف. مرت النبي يوسف، الله يحفظك حبيبتي. وانت شو اسمك؟ قل له شو اسمك؟ شو اسمك؟ شو اسمك؟ شو اسمك؟ زين العابدين. زين، انت نجحت؟ الحمد لله. يا صف رحت؟ رابع. من وداك؟ انت وداك سايق لو انت؟ حبيبي نجحت؟ انت من تكبر شو تصير؟ شرطي. شرطي، كل زين، تحياتنا. يقول من اكبر اصير شرطي. كل زين، تحياتنا. طبعا وزارة الداخلية، وزارة الدفاع، الاجهزة الامنية، الحشد، وايضا البيشمركه وكل الاجهزة الامنية، تحياتنا لهم.